سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. كما تعلمون أنه قبل المباراة كان الجميع يتوقع أن كرواتيا هي من سيسيطر، هي من ربما ستفوز، وحتى إن فازت فسيبدو الأمر عاديا. لكن في الحقيقة منذ بداية اللقاء تبين على أن الفريق الوطني فريق منسجم، فريق متكامل، فريق له لاعبين كبار. وفي الحقيقة أصبحنا نأمل في الفوز، وكنا سنفوز لولا سوء الحظ ولولا صعوبة الفريق أيضا، لأن لولا كرواتيا كانت صعبة ولعبت بتكتيك فعال مدهش لفزنا عليه. تصور معي أن الفريق الكرواتي كان ينزل من سرعة اللقاء، كان ينوم اللقاء، وهذا ما أثر على حركية وشجاعة ونشاط الفريق الوطني المغربي. على أي دخلنا بفريق متكامل، الكل أدى مهمته. سمعت مثلا في التلفازة على أن مثلا أناحي لم يكن، بالعكس لاعبين كانوا ممتازين، كانوا كيعمروا وسط الميدان. تصور أن القوة الضاربة ديال كرواتيا هو وسط الميدان، أصبحت القوة الضاربة لوسط منتخبنا المغربي، هو الذي تمكن من أن يشل حركية كرواتيا. على أي نقطة كنا سنفوز. برافو للركراكي، برافو لكل العناصر المغربية. أبنا على أننا فريق عتيد، فريق يمكنه أن يصل مثلا إلى الدور الموالي. وتصور معي لو أننا لعبنا على انتصار لكنا نفوز. إذن هانئا لنا جميعا، وإلى فرصة أخرى بحول الله.